السلام عليكم يا المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اليوم بغيت نشارك معكم واحد الحلوة بسيطة بمكونات قليله، الحلوة ديال زمان. هاد الحلوة كتجي غزاله. عندي هنايا الحلوة سميتها حلوة ريشبوندا، كنديرها انايا بلا زبده. عندي هنا ثلاثة البيضات، عندي كاس ديال الزيت ما عامرش، كاس ديال سنيده، فانيليا وخميره ونص، وعندنا قبيصه ديال الملحة، واللي بغى يحك فيها حامضه ممكن نحكوا فيها حامضه للتنكيه، واللي بغى يكتفي بال vanille يكتفي بال vanille. والطحين تتهز ليا تقريبا هذاك نص كيلو ديال الطحين، 500 غرام ديال الطحين. انا غادي نخدم معكم ونقول لكم المقادير. دابا من بعد ما خلطت، درت البيض، سنيده، درت ال vanille، درت قبيصه ديال الملحه، غادي نخلط هاد المكونات حتى يتخلطوا ليا مزيان وعاد غندير الزيت. دابا من بعد ما خلطت السنيده والبيض مزيان، انا درت الزيت، غادي ندخلو الزيت مزيان وغادي نبداو نضيفو الطحين. دابا من بعد ما خلطت الخليط، انا درت الطحين، درت كاس ديال الطحين. انا نعبر لكم حتى بالكاس ديال العنبه. اللي ما عندوش، اللي عنده زعما الطحين في الدار وبغى يعبر بكاس العنبه يعبر بكاس العنبه. دابا درت هنا الكاس الاول، انا غادي ندير ونقول لكم شحال هزات ليا. ودابا من بعد ما جمعنا العجين ديالنا، ها هي تتجي خفيفة، العجينة ما خاصناش نقصحوها، وهزات ليا 6 الكيسان ديال الطحين ديال العنبه، هزات ليا 6 الكيسان. ونعطيكم واحد النصيحة، رغم ذلك واخا انا هزات ليا 6 الكيسان، اللي بغى يجربها ما يجيش ويدير 6 الكيسان ديال الطحين في مرة، يعني كنديروا كاس بكاس حتى كتجمع لنا العجين، حيت على حساب البيض كيبقى مختلف. كاين البيض اللي تيكون كبير، كاين البيض اللي تيكون صغير. تقدر تهز لكم نتوما 6 الكيسان او اقل من 6 الكيسان على حسب البيض. دابا من بعد ما جمعنا العجين ديالنا غادي نكوروها، نديروها في اللاطه وندخلوها الفرن ونرجع معكم. وهذه هي الكمية اللي خرجت لينا. دابا غادي ندخلوها الفران طيب، وما تخليوهاش تحمر بزاف باش كتجينا رطبه. ودابا من بعد ما طابت الحلوة ديالنا، شوفوا الطياب ديالها كيفاش كيجي، ما كنحمروهاش بزاف. هذا ال confiture درتو في البوطه تسخن مزيان، ودرت معاه شوية ديال الزهر وهذا الكوك. دابا غادي نغطسو هاد الحلوة ديالنا في ال confiture. كنغطسوها بحال هكا، كنفقطروها حتى كتفقطر مزيان صافي، وكنفندوها في الكوك على هذا الشكل هذا. كنتمنى نكون وضحت لكم هاد الحلوة ساهله صافي، وكنحطوها في البلاطو حتى كنسالي. وهذه هي حلوة الريشبوندا ديالنا، شوفوا كيفاش جات رائعة، جات غزاله. كنتمنى تعجبكم او محبوبه الجماهير. ولا عجبتكم هاد الطريقة ديال حلوة الريشبوندا ما تنساوش ابوناو معايا وديروا like وتدعموني باش ان شاء الله نبارطاجي معكم الجديد. وبالصحه والراحة، الى فيديو مقبل ان شاء الله.